مثل هذا يغلي 5 دقائق وتصبه يطلع لك على الشكل هذا. هذا الزبيب له فوائد عظيمة جدا، 10 حبات إلى 15 حبة يغلى. طبعا يجي منه لون أسود المجفف ويجي منه لون الأصفر، وبعضه يحتوي على بذور وبعضه بدون بذور. طبعا له خواص العنب الطازج. الزبيب هذا يحتوي على، شوف إلى ماذا يحتوي: البوتاسيوم، الفسفور، الكالسيوم، المغنيسيوم، النحاس، الحديد، الألياف، والمواد الكربوهيدراتية. المواد الكربوهيدراتية أيضا فيتامين بي وجي والسكريات، وهي غنية بالمواد المضادة للأكسدة، وله دور كبير في علاج أمراض الجهاز التنفسي والأمراض الجهاز الهضمي. ما هي فوائد الزبيب هذا؟ نذكرها على عجالة. لها فوائد موجودة في البيت، الزبيب في كل مكان. مخفض لضغط الدم المرتفع، يخفض الكوليسترول في الدم، واقي من أمراض سرطان القلب خاصة، ملطف للسعال عندما تشرب هذا المغلي، طارد للبلغم، مقاوم للميكروبات والفيروسات وكل ما يضر الجسم، مضاد للأكسدة، مانع لتكون طبقة سوداء على الأسنان، يعني هذا يمنع، يحافظ على بياض الأسنان، يخلص الجسم من السموم، يقلل الدم في الدورة الشهرية بالنسبة للنساء. إذا عندك طحال، عندك كبد، عندك أمراض المعدة، هذا جيد. مقوي للذاكرة إذا تبحث عن الذاكرة، واقي من سرطان القولون، واقي للعيون من الأمراض، واقي من هشاشة العظام، مضاد للالتهابات، أيضا ملين، ينقي الدم، ينقي ويصفي الصوت. فكثير فوائد منها. ما هي الأمراض اللي تعالجها؟ إذا عندك إمساك، هذا بسم الله. إذا عندك بواسير، عليك بالزبيب. عندك تسوس في الأسنان، عليك بالزبيب. التهاب في اللثة، عليك بالزبيب. الروماتيزم، التهاب المفاصل خاصة كبار في السن، هذا جيد. أمراض الكبد والمرارة، سوء التغذية، عندك نقص في الوزن، عندك التهاب في الحلق، عندك أمراض الرئة والصدر، عندك أمراض الكلى والمثانة والحصى، عليك بالزبيب. الملاريا، عليك بالزبيب. داء الشقيقة، عليك بالزبيب. حتى اليرقان، عليك بالزبيب كما ذكرت. فقر الدم، عليك بالزبيب. فالزبيب هذا له فوائد عظيمة للمعدة، أيضا حموضة المعدة. هذا ما أردنا أن نبينه من فوائد الزبيب. لا يخلو بيتك من الزبيب. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله.